لابسه الديكور. ايه وجدتها. انت بقى جالس فوق ديك الطبلة وبقى عليا وجدتي، حطيتي، طيبتي، درتي، فعلتي، تركتي، ها بحال شي رجله ديال المراقبة. ودي ها سولتك واش نعيط على امي تجي تفطر عندنا شي نهار؟ شنو هو؟ اه يا نار، انت ما كتشوف فيها الشوفات هاد. بغيت تعيط عليها تعيط عليها، وعيطت للوقايه المدنية حتى هي. انت مالك دايرة هاد الحالة هادي كاملة؟ امي باغا تجي تفطر معانا، ماشي اعصار. ايوا صافي، هي تبقى تجي جالسة حدا الكوزينة وتبقى عليا بطيطاش الحرارة ناقصه الملحة، بطيطاش الشباكيه مقرمشه بزاف، بطيطاش وولد ضعيف ما كتوكليش، وانا خاصني نبقى نقول امين بحال شي خطبه ديال الجمعة، ياك؟ لا خصون. الو امي، كي دايرة؟ لاباس؟ بخير الحمد لله. رمضان مبارك. قلتي لي تجي عندنا شي نهار باش تفطري معانا. مرحبا بك الدار داك. الله يرضي عليك وليدي. جي امي، قلت لك الدار دارك. قول لي لا لا ما تجيش، قول لها الدار صغيرة وتقطعوا الكزاله. الله يكبر بك وليدي، ضروري نجيو نشوفك ونشوف الدراري. الو خالتي، توحشناك والله الا توحشناك. يتوحشك الخير بنيتي، توحشك الخير. ودابا خالتي غير هو دابا الدار عامرة والدراري راهم زايرين والسيطيطيش راه عيان وخاصو يتكا وينعس، وقلنا ما نزاحموكش معانا في هاد رمضان هذا. لا لا بنيتي، انا ما عندي حتى مشكل. oui، ولكن راه الجو سخون والطريق فيها الزحام، وانت راه كتعرف رمضان فيه الضغط. وانا ما بغيتكش تعيي معانا لحقاش انا الخدمة ديالي دايرة بحال الماراطون. لا لا بنيتي، انا كاع ما كنعيا، باقي عندي الجهد. زعما انت ما كتفكيش، بغيت نقول زعما مرحبا مرحبا، الدار دارك. وانا غدا جاي عندك بنيتي. شنو غدا؟ مرحبا مرحبا خالتي مرحبا. يلا الله يعاون، نمشي نوجد باليزتي. شنو قالت لك امي؟ قالت لي غدا جاية وراه ناوية تبقى حتى العيد. الله يرى نهار زوين هذا، بتجي عندنا امي، الله يرى توحشها. توحشتيها؟ دابا انت قولي علاش كتقلب؟ ها علاش كتقلب؟ ها؟ انت مالك؟ انا اش درت؟ لا لا ما درتي والو، ما خليتي ليا ما نقول. ها منين وليتي كتقول مرحبا مرحبا الدار دارك، صافي غير ولي انت بلاصتي، هادشي اللي بقى. انت نهار ويدوز، شحال فيك هاد المرأة. نهار ويدوز. دابا واش منيتك هذيك الا جات راه كتبدا تقلب في الدار بحال شي لجنة التفتيش، ها الخبرة ها الطياب ها الدار ها الحوايج وطاطا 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 وطاطا، وبدا تقلب ليا، بدا تقلب بي، بدا تقلب فيا حتى انا بحال شي مشروع خاصو يتراجع. شو كي تزيد فيه تزيد، ما تزيديش فيه، ما تزيديش فيه. دابا انا مالي كنتعصب؟ انا مالي على حالتي؟ مالي؟ انت اللي داير هادشي كامل، وانت اللي معيط عليها، وانت اللي بارك عليها. اجي اقسم بالله غدا ما غادي نحرك كاس ولا نط من بلاصتي، انا غادي نجلس وغنتفرج وغادي نخليها تشوف ولدها كيطيب وكيشمع وكيسيق قدام عينيها. نوريك انا بارك دار دار دارك الدار داري. وبقاي كتحلمي، بقاي يقبل كان مستقبل رسمي. بركة من تردان الهضرة ونوض جيب الخبز، راه الخبازات غيسدوا. لا ما غنجيبوش، خدام عندك انا. دابا انت معيط ديك ختي اللي ما نحمل فيها شعرها، ها باك تجاوب معايا وترد معايا في الهضرة، ما بغيتيش تجيب الخبز، انت تصاريتي والله حتى تصاريتي.